اذا تبقون انتم اشرار. لا تجبرني، لا تجبرني، انا هذا حقي. الليالي علمتني دروس من دروس علمت. هسه تنطينا اسمك لو لا؟ لا، ما اعطيك اسمي، لان اسمي معروف للعراقيين وللعالم. يا نور عيني، يا ذات العين، يا سيدين بين الغواني، يا سيد. يسمح له يدخل فايلات، لكن صدام حسين يكتب الشيء اللي يريد يتذكره حتى يوصله للقضاء على يده. غنيت من حزني لفقدك مواويل، قلبي من الطعنة. قلت لا يجوز للعنوان أن يختل وقت المسؤولية، وإنما يرفع راسه بعز حتى لا ينقص راسه. وقفة بطل دون الوطن درع وحزام. لابد أن نصدر حكم على صدام حسين ويكون الحكم بالإعدام. فتذكر أنه صدام حسين عسكري، الحكم بالإعدام يصير عليه رميا بالرصاص وليس شنقا مثل أي من قانون المحكمة الجنائية العراقية العليا رقم 10 لسنة 2005 قرارا. من وجع جروح ما يداويها الزمان تبقى. الإسلام دين الدولة، فأنبه مرتين على وقت الصلاة لكن تهمل. محكمة ما تنبه. ها؟ محكمة ما تنبه. ينبه حتى الرسول من رب العالمين. مو مجال خطبة، يعني احنا نعتمد من فضلك. نعم. خاطب رئيس المحكمة ورئيس المحكمة يخاطبني، انت مالك حق. انا جزء من المحكمة، انا جزء من المحكمة، وعلى المتهم بأن لا. استاذ، لو مو محكمة ما كنت ما تفضلت ساعة كلمة علينا عن والله لو مو الامريكان فلا تقدر لا انت ولا ابوك يجيبني الى مكان مثل هذا. احترم نفسك. احترم نفسك انت. يسقط العملاء، يسقط بوش، نحيا الامة، نحيا الامة. بالحيل يغلينا وبالحيل نغليه، لو ان حنا بالفعل ما استوينا. الله اكبر، وعاش شعبنا العظيم وامتنا المجيده. راح ما قال الوداع وحط في عيني وديعه. انا قلت لك عبد الكريم قاسم والله ما اكرهه، والله ما اكرهه، وانا اطلقت عليه الرصاص. حبنا ذكرى وعيا يفتح النسيان ريعه قابل كل النوى. تعذبهم مثل وزارة الداخلية، فإذا أنت تخاف من وزير الداخلية أنا ما يخوف سلبي. بنت.